السلام عليكم أصدقائي. هذه شحال ما درت لكم فيديو جديد، واليوم غادي ندير لكم واحد الفيديو ديال واحد العمل يدوي. اليوم غادي نعدلو منزل للدومة. الأدوات اللي غادي نحتاجوها، غادي نحتاجو كرتون بحال هكا، وغادي نحتاجو بابي كادو. انا اختاريت هذا اللون، وانتم تقدروا تختاروا اللون اللي عجبكم. وغادي نحتاجو لاصق شفاف، وغادي نحتاجو مقص. هادو هما الادوات ديالنا، ودابا يلا نشوفوا الطريقه. ودابا غادي نقطعو هاد المورسو. كما كتشوفوا معايا قطعت وحده وخليت وحده، ودابا غادي نلصقو هادو مع بعضياتهم. حنا لصقناها. ديك القطعة اللي قطعناها غادي نلصقوها مع القطعة اللي ما لصقناهاش. غادي نقطعو واحد المورسو نصفو، وغادي نحطو ديك القطعة ديال الكرتون بحال هكا، وغادي نلصقوها بحال هاد الشكل. زي ما لصقنا هادي غادي نلصقوهم جوج بحال هاد الشكل. ودابا غادي نحتاجو قلم الرصاص. ترى ودابا غادي نقلبو بحال هاد الشكل، وغادي نرسمو خط هكا. وغادي نديرو خط ولا هاد فيها، وغادي نديرو خط هنا، ومن بعد غادي نقطعوها. دابا غادي نرسمو هاد الخط بحال هكا، وغادي نرسمو من هاد الجهة. غادي نقطعو غير هاد الخط وهاد الخط، هاد الجهة ما غاديش نقطعوها.
ومن بعد ما قطعنا هادي غادي نجيبو داك الموس اللي قطعناه هنايا، غادي نلصقو مع هادي ودابا لصقناهم. غادي نعدلها الأثاث ومن بعد غادي نوريكم الشكل النهائي نتاع المنزل نتاعنا. 5 4 3 2 1